شهرين ونص. ونص دي انا كنت برضع منها رعد على السطح عندي، ضربت من فهد بقى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شهرين ونص شهرين ونص اهو زي الفل. كنت انا جايبها لبن في الاول وبرضع منها رعد رعد على السطح. ما شاء الله يعني فهد هو اللي عشرها. اه ما شاء الله عليها، ربنا يبارك لها. هيطلع جامد على فكره. الله يبارك للي خد، الله يبارك للي خد. هي ما شاء الله عليها دبابه اهي. خش خش كده، ده فهد لسه 10 شهور.